علمتني الحياة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، جمعة مباركة علينا وعليكم وعلى كل المشاهدين. نتابع اليوم في العمل الجماعي في الحلقة الرابعة قناة علمتني الحياة، لنتكلم اليوم عن محور هام جدا. ما هي فوائد العمل الجماعي؟ فتابعوا معنا. يا ترى ما هي فوائد العمل الجماعي؟ نتكلم عن العمل الجماعي. أعطنا مثالا يوضح فوائد العمل الجماعي. هاكم مقطع فيديو للدكتور طارق السويدان. لماذا تطير الطيور على شكل حرف V؟ كثير من الطيور عندما تهاجر، والهجرة معروفة أنها تكون بآلاف الكيلومترات، تطير الطيور على شكل حرف V. نتابع هذا المقطع ثم نعود. علمتني الحياة أن العمل الجماعي أكثر فاعلية من العمل الفردي، وعلمتني الحياة أن الأهداف الكبرى لا يمكن أن تتحقق بجهد فردي، ونحن أمة بفضل الله بدأت تنطلق نحو المجد من جديد، بدأت النهضة وتحركنا نحو الحضارة من جديد، فلا بد أن نلغي من أذهاننا عقلية الفردية وعقلية البطل المنقذ الذي هو يعني يعمل كل شيء ونحن فقط ننفذ ونسير. ما عادت الدنيا بهذه الصورة، لا بد أن نفكر بالعقلية الجماعية وبالجهد الجماعي. انظروا معي وتأملوا في هذا السرب من الأوز. عندما ترون الوز يهاجر إلى مناطق أكثر دفئا لتمضية فصل الشتاء، انتبهوا أنها تشكل تشكيل تطير على شكل حرف V أو 7 أو 8 حسب ما تنظر إليها. لماذا يطير الوز بهذه الطريقة؟ لماذا؟ عملت دراسات علمية دقيقة على الوز عندما يتحرك بهذه الطريقة، فوجدوا أن الوز يزيد من فعالية طيرانه بنسبة 71% بالمقارنة لو طار كل طير وحده منعزلا عن الآخرين. 71% الفاعلية تزيد. هذا التشكيل بهذه الطريقة يجعلها تدفع الهواء، فهذا الهواء المندفع يستفيد منه الذي وراءها والذي وراءها والذي وراءها. طبعا لو طارت بخط مستقيم سيستفيد واحد، هنا خطين سيستفيدوا بهذه الطريقة لأن جناحين، وبالتالي يستطيعوا أن يستفيدوا بشكل فعال. المشاركة في اتجاه واحد والعمل كفريق واحد يحقق الأهداف بفاعلية أكبر مما يحققها العمل الفردي. وإذا أثناء السير وجدوا هذا، أنه لو غادرت وزة سربها ستشعر فورا بمقاومة الهواء ويصبح جهدها أكبر، فتضطر أن تعود إلى حرف الفي من جديد. وإذا تعبت الوزة التي تقود، هذا راقبوهم فوجدوا هذه الظواهر. عندما تتعب الوزة التي في الأمام التي تقود السرب، عندما تتعب من الطيران، لأنها لاحظوا اللي وراءها كلهم يستفيدون من المقاومة، لكن هي لا تستفيد من ما في أحد أمامها، فتضطر أن تلقى كل المقاومة وحدها. ماذا تفعل؟ شوفوا تعلموا من الوز. عندما تتعب القائدة تتراجع إلى نهاية السرب حتى تستفيد من المقاومة، من الدفع الذي يأتيها من الأمام، وتقوم وزة أخرى بقيادة السرب، كأنهم يحققون معنى المشاركة في القيادة. القائد الذي استنفذ قدراته يرجع ويأتي غيره يقود، وسأتحدث عن هذه المعاني في خلال هذه الحلقة. والوز وجدوا هذه الأوزات وهي في السرب تقوم بإصدار أصوات، وهذا يحقق عند العلماء يظنون أنه كأنها تحفز بعضها بعضا. قد يكون هذا وقد يكون والله أعلم نوع من التواصل بينها في توجيه الاتجاه ولا غيرها، الله أعلم. لكن العلماء يقولون هذا وجدوه فيه تشجيع وحماس. عندما يجدون أن الحركة بطأت تبدأ الأصوات تزداد الحركة من جديد. بل وجدوا أعجب من هذا، عندما تمرض وزة من هذه الوزات أو تتعرض لإصابة أو تصاب بإعياء وتضطر إنها ستخرج من السرب لترتاح، لا يتركونها ترتاح وحدها، وإنما تقوم مجموعة من الوزات الأخرى بمغادرة السرب أيضا، وتطير مع هذه الوزة المتعبة أو المريضة لمساعدتها وحمايتها
وتبقى معها إلى أن تموت أو تتمكن من الطيران من جديد فيطيرون مرة أخرى، هذه المجموعة الأصغر على شكل حرف V. كل هذا يحقق معاني العمل الجماعي. إذا كما شاهدنا بطيران الطيور على شكل حرف V تزداد الفاعلية، تتحقق الأهداف، حتى تناوب القيادة. فالقائد عندما يتعب، عندما ليس لديه ما يقدمه أكثر من ذلك، يأخذ مكانا آخر ويقول تقدم للأمام لقائد آخر. التناوب على القيادة وغيرها من المفاهيم العظيمة التي تعلمناها من الطيور ومن طيرانها على شكل حرف V. إذا بالعمل الجماعي حري بي أن أكون كالطيور، أتعلم منها. علمتني الحياة أن أكون كالطيور. نعم، تتوازع الأدوار، أزيد من فاعليتي، نجسد مفهوم العمل الجماعي، أن أكون شخصية ناضجة. مررت بهم وانتهت، ومررت بأنا وانتهت، لكنني الآن مستقر، وسأبقى وسأظل وسأستمر وأتغلغل بمفهوم نحن، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إلى الملتقى. علمتني الحياة. محبكم وأخوكم خالد صعيد يحييكم. سلام الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. عارف الطير الموجود على علم مصر؟ لا، مو نسر، هذا نوع من أنواع طائر العقاب، طير صياد يبحث عن فريسة السمك تحت الماء، ومو أي سمك، يفضل السمك اللي يقدر يتخفى، وبعد ما يلاقي السمكة المناسبة يهجم عليها من فوق. يخترق بصر الماء ويقدر يشوف السمك على بعد 30 متر. أحياناً يفشل، لكن بالرغم من صعوبة الموضوع إلا إنه 99% من أكله سمك. العقاب ما يستنى السمك ينط من الموية عشان يصيده، على العكس ينقض على السمكة منطلق برأسه عشان ياخذ العناصر الضرورية للبقاء على قيد الحياة. أي هدف أو تحدي في حياتك موجود في واحدة من 3 مناطق: منطقة الأمان، ومنطقة النمو، ومنطقة القلق. فلو موجود الهدف اللي تبغى توصل له في منطقة الأمان، يعني أنت ما راح تتطور. ولو موجود في منطقة القلق فمعناها أنت مرعوب تسويه، فلا تسويه على طول. أول شيء اشتغل على الأهداف اللي في منطقة النمو، اللي هي فيها تحديات تخوف شوية لكن مقدور عليها. وكل ما سويت أشياء في منطقة النمو حتسهل وتنمو منطقة الأمان وتشملها، وهكذا. الطريقة الوحيدة لتغيير الحال هي الخروج من دائرة الأمان. علمتني الحياة